السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. اهلا بكم في فيديو جديد. وحشتوني كتير قوي، بقالي فتره ما كنتش بسجل فيديوهات. دعواتكم ليا ان شاء الله الفتره اللي جايه نكسر الدنيا فيديوهات. وان شاء الله يا رب الفيديوهات كلها تنال اعجابكم. النهارده هعمل كيكه الشوكولاته. كلنا بنعشق كيكه الشوكولاته، طريقتها سهله وبسيطه وان شاء الله الفيديو هيعجبكم. حضرت هنا عندي بسم الله 4 بيضات. حطيت عليهم رشه فانيليا وضربتهم بالمضرب كويس. بعد ما اتضربوا زي ما انتم شايفين كده وعملوا فوم، انا هبتدي احط كوبايه سكر. الكوبايات عندي بتاعه المقادير موحده، يعني الكوبايه اللي هحط بيها السكر هي نفس الكوبايه اللي هحط بيها الزيت واللبن. عندي هنا بين كل خطوه والتانيه هبتدي اضرب بالمضرب كويس جدا علشان اضمن ان الخليط دخله هوا كفايه، عشان لما اضيف الدقيق ان شاء الله يبتدي يعمل عندي كيكه هشه. حطيت هنا كوبايه الا ربع لبن، وبين كل خطوه والتانية اضرب شويه كده لغايه ما احس ان عمل فوم تاني. شايفين الخليط شكله حلو قوي كده. انا حضرته، هبتدي بقى احضر الدقيق. عندي كوبايتين دقيق من نفس، اتفقنا ان المقادير الكوبايات اللي هعمل منها المقادير موحده. كوبايتين دقيق، وهبتدي بقى ايه احط معلقتين كاكاو، معلقتين كبار كاكاو لان دي كيكه شوكولاته. بعد ما حطيت معلقتين الكاكاو هبتدي احط لهم معلقه صغيره بيكنج باودر، وهقلبهم بقى ايه تقليبه حلوه كده علشان خاطر انا كده بحضرهم عشان اضيفهم على الخليط اللي انا عملته. هنا حضرته خلاص. هبتدي بقى احطهم واحده واحده تدريجيا لغايه ما ياخد القوام اللي انا عايزاه. مش هحطهم مره واحده، بنزل معلقه معلقه واخلط، معلقه واخلط، وبعد كده اشوف القوام بتاع الكيك اللي انا عايزاه. هنا زي ما انتم شايفين كده بضرب في الاول خالص بالمضرب ضربه كده علشان خاطر دي ما يكتلش. وبعد كده خلاص انا خدت القوام اللي انتم شايفينه. حضرت الصينيه ما حطيتلهاش اي حاجه خالص المره دي. حضرتها ونزلت الخليط كله فيها. طبعا مسخنين الفرن على درجه 180 رف وسط. وكده انا خلصت الكيك بتاعي، هدخله الفرن. هبتدي من بعد تلت ساعة اشوفها كده بالخلة. لو كانت طلعت الخلة نضيفة كده انا خلاص الكيك استوى. لو الخلة طلع فيها اي عجين يبقى انا اسيبها شوية كمان وعلى طول اطلعها من الفرن. انا حضرت عندي صوص شوكولاتة. الخطوة دي انا مصورتهاش. عندي صوص شوكولاتة كوباية زيت، كوباية لبن، كوباية سكر، وحطيت لهم معلقتين كبار كاكاو، كاكاو خام، ورشة فانيليا صغيرة، وضربتهم في الخلاط كويس. هنا بعد ما الكيك استوى زي ما انتم شايفين ابتديت بالشوكة كده واعمل مساحات جوه علشان خاطر لما انزل الخليط يبتدي الكيك يشرب من الخليط الصوص اللي انا عملته. هنا هوزعه كويس. الصوص ده طعمه تحفة، انا بحبه جدا. جربوه ان شاء الله يعجبكم قوي. انا سبت لكم المشهد دوت عشان خاطر انا عارفه جمال الشوكولاته وعشق الشوكولاته وهي بتتفرد على الكيك كده. شكلها بصراحه جميل جدا. ابتديت بقى هنا بالسكينه اقطعها كمان كده عشان احضرها مكعبات حلوه كده للتقديم. كمان حضرت مكسرات عشان خاطر ادي بقى فينش كده شكله حلو.
هنا خلاص بقدمها في الطبق. حطيت شويه مكسرات حوالين الطبق كده، اي مكسرات عندك، سوداني مفروم حتى. وهنا بقى بص شكلها تحفه. العجينه هشه قوي. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في اللايك. عايز كومنت حلو، وان شاء الله اشوفكم في فيديوهات كتير جايه. دمتم في امان الله.